ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عامله لكم النهارده فيديو مختلف خالص عن كل مره. هتحولوا السليبرز القديمه عندكم لصندل حلو جدا. لو عجبتكم النوعيه دي من الفيديوهات ياريت تكتبولي في التعليقات. انا حاطه التفاصيل خطوه بخطوه. مش محتاجين الا سليبر قديم وبنطلون جينز قديم، وهتحولوه لصندل حلو قوي. هسيبكم مع الفيديو.